هلو، شلونكم حبايب قلبي؟ عساكم بخير. تعالوا وياكم نسوي أطيب صينية شوي الدجاج بالفرن، والطعم كلش طيب وأنصحكم تجربوه. هنا راح نبلش بصينية الفرن، أضيف شرائح بصل وبعدها راح أضيف شرائح بطيطة، خليت لهم بس دهن ورشة نعناع. هنا عندي الدجاج مقطعته وغاسلته كلش زين، وبعدها أضيف فوق البطيطة والبصل. هنا عندي راح أضيف نص كوب حليب ونص كوب زيت وملعقة معجون، وهاي التوابل راح أكتب لكم إياها أسفل الفيديو. راح أضيف هاي الصوص فوقها وأدهنهم كلش زين، وبعدها هنا أنا دهنتهم، وراح أضيف شرائح فلفل أخضر وشرائح طماطم. هنا ضفتهم وهاي ضفت الشرائح طماطم، وبعدها هنا راح أسلفنها بالتليفون مالت الشوي وأدخلها للفرن. بعد ما استوت وخرت التليفون وشغلت النار من فوق، وطلعت عندنا أطيب صينية دجاج. تقدرون تقدموها ويا التمن أو وحدها بالخبز تاكلوها، وعلينا وعليكم بألف عافية. لا تنسونا بال like والاشتراك وال comment الحلو مثلكم.